باب المغاربه. بزاف ديال المغاربة عارفين ولا déjà سمعوا بواحد الباب اللي كاين في القدس سميتو باب المغاربه، ولكن واش حنا عارفين القصة ديالو؟ فالقصة كتقول ان القدس عنده 11 باب، منها اللي محلول ومنها اللي باقي مسدود. وكاين واحد الباب اللي من اشهر البيبان ديال القدس هو باب المغاربه، بالرغم من انه اصغر باب كاين في القدس. وهذا الباب كان كيفصل بين الحومه اللي كانت سميتها حومه المغاربة وبين المسجد الاقصى. وهذا راه ماشي باب المغاربه، ماشي عاد ولا جديد ولا عاد عرفناه، فهو قديم بزاف وتنسب وتسمى باب المغاربة حيت كيفصل بين المسجد الاقصى كيف قلنا وحومه المغاربة اللي كانوا ساكنين فيها المغاربة اللي شاركوا في حرب الصليبيين مع صلاح الدين الايوبي. وكاين قصة كتقول انهم كيقصدوا بها باب المغاربة هو انه ماشي غير المغرب بوحده، يعني المملكة المغربيه، فهم كيقصدوا بباب المغاربة يعني باب المغرب العربي الكبير كاملين.